السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم نسوي تجربه اجتماعيه، حتى المصور وجهه اصفر، قال راح تنكتل كتله، غسل ولبس، وخلينا نروح نشوف. لا تنسون اللايك والاشتراك. خليك هنا قاعد وقرب. الله يستر. السلام عليكم غاتي، شلونك؟ شلون صحتك؟ ممكن طلب صغيرة؟ عندي والدتي متعبتني، ممكن تاخذني تذكر لنا الخمر من هنا على سيد خير، اهم شيء بمثال بعيد، اهم شيء بمثال ما ترجع لنا. انا قال لك يا قلبنا مرمرتنا، شو مرمرة يا عود؟ والله العظيم يعني اذا تقدر طلب تسوي لاخوك وداعتك. ليش الشاقة؟ ليش حرام؟ يا اخي مللتني والله، لعبت راحتي والنعم منك، بس كانت تجربة اجتماعية لا قدر صور. تجربة اجتماعية كاميرا خفية، والنعم منك. عيوني انت، عيوني، رحم الله والديك، الله اخلاقكم حبيبي. السلام عليكم، كيف الحال؟ يمكن طلع صغير اذا ما عليك زحمه تصير. عند والدتي ممللتني. صعدها وياك تشمر لنا اياها باي مكان. والطمر منا على سيد خضير وين ما كان. بس اصبر اصبر لي، خليني اقول لك شغله، اصبر لي. ذات كاميرا خفية، تجربه اجتماعيه كان صغير. هاي اخلاقكم والنعم منكم. السلام عليكم اخاتي، ممكن طلب صغير اذا ما صار زحمه. اخوي انا عندي والدتي ممللتني لحد انا اروح. ممكن اصعدها وياك تكون لنا حبيبي شلون؟ بوفقك حبيبي، حياك الله. اي مكان. بس اصبر اصبر قبل لا اتحرك، قبل لا اتحرك، تجربه اجتماعيه ودعتك كاميرا خفيه، والنعم بالله. هاي اخلاقكم. الرجا منكم. اسف عيني خبطه وجهتك عيوني.